ذكرت بانه الكاف اخترقت قوانين امام انظار رئيس الفيفا اللي عنده عدد اعضاء اكثر من عدد الدول المعترف بها على الصعيد الدولي. وكان جاو هذو الصحراء، وكان جاو عندهم équipe تاع football، وكان يديروا demande في la FIFA يدخلوا عادي جدا. هما اللي بهايم، ما عندهم لا équipe تاع football لا والو. هما اللي بهايم، ما عندهم لا équipe تاع football لا والو. هما اللي بهايم، ما عندهم لا équipe تاع football لا والو. وتضيعونا هذو من الراسه تاع والديهم كاع، فهمت؟ الناس تصطاد في المياه العكرة، وكل حاجة تكتب ضد المغرب ولا كيفاش؟ ما كانش حتى حاجة ضد المغرب. ما كتبته ضد انفانتينو وضد الفيفا وضد هذا الكلب تاعنا تاع هذا، اوف، خير الدين زطشي هذا، لعنة الله عليه. هذا الكلب تاعنا تاع هذا، اوف، خير الدين زطشي هذا، لعنة الله عليه. حفيظ دراجي كيشتم وكيسب في رئيس الجمعية الجزائرية لكرة القدم عز الدين زطشي، واللي كيوصفو بالكلب، وكذلك كيوصف فريق كرة القدم ديال المرتزقة بالبهايم. كل هذا كان في تسريب خطير واللي كيوضح بالملموس أن رهان الجزائر على البوليزاريو أو البهايم، كيف ما وصف دراجي، باللي هو رهان فاشل، وهذا كيعكس الهزائم المتتالية للنظام الجزائري في كل ما له علاقة بالمملكة المغربية الشريفة.